أبى أقول لك قصة أظن أنها بتفيدك بشكل كبير، وحدثت للشيخ عبد العزيز التويجري رحمه الله، اللي كان نائب رئيس الحرس الوطني المساعد قبل سنوات طويلة. يقول أول ما تعينت في الحرس الوطني وتوه جديد، دخل علي مراجعين صعبين في التعامل، لسانهم طويل، تخانق معهم، شد معهم معصب. يقول أمرت الجندي أنه يطردهم برا. فحصل مجادلة بيني وبينهم، أنا مالي إلا شهرين، كان عندي جندي قلت طردهم بغضب وانفعال. يقول كان عندي في المكتب مراسل اسمه سليمان، يقول رجل كبير وأمي جاهل، قاعد يشوف هذا المشهد اللي قدامه. راح الشيخ عبد العزيز قال له عبد العزيز وش فيك على الناس؟ انت فخ راسك؟ شفت نفسك عشان الكرسي؟ بهذا الأسلوب. وكمل قال أصلا الدولة جايبتك هنا ليش؟ ما جابوك ولا يجيبون ولا جابوا غيرك إلا من أجل خدم الناس، أنت أجير للدولة. فقال له طيب أنا الحين طردتهم، وش الحل؟ قال له المراسل عندك حلين. قال يلا حلين، أما تروح وتجيبهم هالحين وترضيهم، نعم، وإلا تحط قلمك في مخباتك ونروح أنا وياك لبلدنا، لعل الله يسترك في ديرك، أنت يلا قدك قريك. وفعلا ناداهم وجابهم وتفاهم معهم وقضى حاجتهم. بعدين لما طلعوا الآن صار موقف غريب شوي. ولما ظهروا قمت أنا وسكيت باب المكتب. نعم. قلت تعال يا سليمان، واخذته بيدي قبل أنت تروح بي، قلت على كرسيي وأجيبه جلسة على الكرسي حقي. قال والله ما أقدر. قلت والله أنت قد عليه، والله أنك حق مني بهالكرسي، الله، والله أنك أفقه مني وأحسن مني وأقل مني، ولكن الأمور حظوظ. وما هو بس كذا، خذ الدلة وقام يصب له ويقهويه. المدير يصب له المراسل، وأقوم وأخذ الدلة وأصبها له وأصب له القهوة وهو مستريح على الكرسي. يوم قال عاد خلاص اقلب كرسيك، عاد خليني أروح المحل. والتواضع في القصة أنك تتعلم من الكل. كلنا نغلط بس مو بكلنا ننتبه لأخطائنا. يعني في رأيي أن هذا الكرسي هذا خلاص ما حد يتجرأ عليه، خليه يتجرأ عليك. شاهد خلي تجرأ عليك. الله أكبر، وش أنت وش أنا؟ كلنا تحت رحمة الله سبحانه وتعالى. فلا يغرك المنصب ولا يغرك الكرسي ولا يغرك حتى مالك ولا شكلك ولا قبيلتك. خلنا نتعامل مع الناس بأخلاقنا مهما كانت أخلاقهم، وخلنا نتعامل معهم بما يبرئ ذمتنا مهما كانوا ومهما كنا.